Bonjour tout le monde. Vu que كاينين بزاف ديال الناس اللي دفعوا la nationalité, كاين اللي يلاه كيجمع لي بابي، كاين اللي دفع و il a été convoqué pour l'examen. وكلشي خايف من لي كيسيون باسكو ما كنعرفوش شنو يقدر يتحط. كاينين بزاف ديال لي كيسيون، دونك j'ai décidé de faire une série. بديت بلا بارتي 1 باش ما تجيش لا فيديو طويله، et au fur et à mesure غادي نشوفوا كاع لي بوسيبيليتي ولا لي كيسيون اللي يقدروا بوسيبل اللي يقدروا يتحطوا. دونك كيف كتشوفوا معايا هنايا سيليكسيوني 6 كيسيون. دونك غادي نبداو بالاولى اللي هي pourquoi voulez-vous devenir français ou française. هاد السؤال غالبا ما كيتحط، كاينين بزاف ديال الاسئله مي هذا سورمون غادي يبداو بيه، و سوفون اللي كيكون هكا ما موجدش تحط امام هاد السؤال ما كتعرفش شنو تجاوب. pourquoi voulez-vous devenir français. Donc pour moi لقيت 3 questions اللي يبانوا ليا solide comme réponse. Donc on peut dire, vu que ça fait 4-5 ans minimum qu'on est هنايا, donc c'est pour compléter mon intégration, pour pouvoir voter, حيت غير les français اللي عندهم الحق يصوتوا, et parce que c'est un pays de droit et de la liberté. Donc pour moi هادو des réponses اللي تقدروا تعطيوهم انا personnellement قنعوني. Combien de fois visitez-vous le Maroc ou votre pays. انا درت le Maroc حيت انا من المغرب, mais voilà, Algérie, Tunisie, peu importe. دونك غالبا كيسولوا هاد السؤال باش كيشوفوا واش, حيت في الاول سي فري ملي كنجيو كنكونوا انا دو مال اننا نتاقلموا مع بلاد جديده, لغه, ثقافه, ناس جداد. دونك كنجيو يلاه كنجيو كنتانستالاو شهرين كنبغيو نرجعوا, on fait des allers-retours في الاول, c'est difficile. دونك كيبغيو يشوفوا واش مازال عندك داك لو بوزون انك ترجع لبلادك ولا tu t'en sors ici. هاد السؤال صراحه ما تكذبوش فيه, ما تنكروش, ما تزيدوا ما تنقصوا, باسكو كيكون عندهم كلشي, كيكون عندهم لي زونطري سورتي ديالكم في الباسبور, تو اي كلير. دونك قولوا الصراحه, كنمشي ما كنمشيش, كنمشي مره في العام, كنمشي 2-3, قولوها كما هي. Alors la troisième question هي pour vous c'est quoi la laïcité. وهذا سؤال بحال السؤال الاول كيتحط غالبا كيتسول. دونك لا laïcité, انا غادي ننصحكم انكم تاخذوا هذه الجمله هذه اللي كتشوفوها هنايا مكتوبه, عقلوا عليها باش ما تبقاوش تخرجوا في الهضره. Donc la laïcité c'est le principe de séparation de la société civile et de la société religieuse. يعني انك ما كانت الديانه ديالك خصك تفرقها على لا سوسيتي سيفيل, على الثقافه, على لو مود دو في ديالك هنايا. دونك ما تبينش لا ريليجيون ديالك امام الملأ, ما بالنسبه للمسلمين دونك فوالا الحجاب et tout, بالنسبه la croix, voilà. Donc il faut pas montrer ça. alors que في لا سوسيتي كنشوفوا حاجه اخرى, كاينين ناس عندهم هنايا زايدين هنايا ولا جاو بالحجاب وخدامين, مي فوالا بوغ او خصك تقول لهم هاد الجمله هادي واخا الواقع حاجه اخرى. دونك سي بور سا قلت لكم عقلوا على هاد الجمله باش ما تبقاوش تدخلوا وتخرجوا في الهضره. لا كيسيون نيميرو 4, alors symbole du pays. symbole du pays كيقول لك عطينا لي سامبول دو بيي, كاينين بزاف. دونك درابو لا مارسييز, النشيد الوطني ديالهم, la devise liberté, égalité, fraternité, Marianne, le coq, le logo de la République et le 14 juillet. دونك تقدروا منين تعطيوهم هادو, بما انكم غادي تبداو الدرابو, يقدروا يقولوا لكم شنو هي لا سيغنيفيكاسيون ديال الدرابو. دونك ولا لا دات ديالو. دونك لا سيغنيفيكاسيون دو درابو فرونسي اي لا دات. دونك لا دات il a été fait في 1782 1789. Donc فيه 3 ديال الالوان. Donc le bleu et le rouge c'est la couleur des révolutionnaires parisiens, ou le blanc il y a la couleur du roi. après كاينين ملي كنقولوا دوت كيسيون اللي يقدروا يتحطوا راه فريمون داكشي عام, مي كان لا كولتور جينيرال. لا كولتور جينيرال فيها بزاف ديال الاسئله, انا خديت لكم منها هنايا اون بارتي اللي كتحط souvent. Donc l'histoire de la France,
لو نون دو مير ديال البلاصه اللي ساكنين فيها. قبل ما تمشيو حاولوا تقلبوا على لو نون دو مير. سي فري كو انا بعدا بيرسونيلمون ما فوالا ما كنتش عارفه لو نون دو مير اللي في البلاصه ولا لا كومون اللي ساكنه فيها. دونك ردوا بالكم، قلبوا في لو سيت ديال لا ميري على لو نون دو مير، قراو شي شويه على ليستوار دو فرانس، لاكtualité الا كانت طرات شي حاجه في لا فرانس ديرنييرمون، حاولوا تقلبوا شوفوا شنو وقع، شي حاجه فريمون كيك شوز دو تري، شي حاجه اللي فريمون سا ماركي. وواحد السؤال اللي كيتحط بزاف بحال السؤال الاول والسؤال الثالث، لي بريزيدون، جبدوا الاسماء مع لي دات ديال لي بريزيدون من الاول، فريمون لي بريزيدون كاملين اللي دازو حاولوا تجبدوا لي نون اي لي دات باسكو هاد السؤال كيتحط. دونك ما بغيتش ندير الفيديو طويل، je reviendrai avec une deuxième partie اللي فيها des questions assez importantes aussi. دونك في هاد لا بارتي الاولى بغيت نقول لكم ديروا في بالكم انهم ماشي كيحطوا دي كيسيون بياج باش يعكسوا ليكم ولا باش ما يعطيوكمش ناسيوناليتي، او كونترير هاد السؤال تقدر تسولو انت انا واحد اخر فريمون غير انت وزهرك شنو غادي يتحط فيك. دونك اسيي دو بريباري ان ماكسيموم. فوالا دونك جيت لكم هنا بسي كيسيون، مبغيتش نزيد نطول avec des réponses bien sûr. Je reviendrai bientôt avec une deuxième partie اللي فيها d'autres questions qui se posent fréquemment. Donc d'ici là, je vous dis bon courage et à bientôt.